سلام بنات، كي درتو؟ لاباس مزيان؟ كي داير مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا على خير. بصراحه تتوحشكم بزاف. شكرا بزاف على المشاهده ديالكم وعلى المتابعه ديالكم البنات، وتنشكركم على اللايكات ديالكم وعلى التعاليق ديالكم الزوينين. شكرا بزاف. خلاص البنات، اليوم غنشارك معكم واحد البوماده ديال فيرموكال ديال القمل او الصيبان. بصراحه زوينه بزاف. خلاص البنات، كنت كنقول القمل يعني ما بقاش، يعني كان شحال هادي، يعني ما بقاش دابا. ولكن واحد البنيته من العائله، واحد الايامات كانت المهم مشيت لعندهم وعايشه بصراحه في فرنسا، يعني مشيت لهنايا نقولوا يعني ما تتعتانيش، ولا بنيته نقيقيه، ما بصراحه ما يعني كاين تدواج، كاين بزاف د الحوايج، ولكن تقاطست بالقمل. وبعد داك القمله البنات واخا تيغسلوا لها ما تينتبهوش. واحد النهار فاش مشيت انا، المهم البنيته جلسات عندي وبقات المهم تنتفتف لها في شعرها، وانا كيبان لي هذاك القمل ديال طالع لها في الزغيب في الشعر ديالها. من بعد البنات مشينا للفرماسيان، خدينا هاد فيرموغال. بصراحه زوينه بزاف. خلاص استعملناها. خلاص نوريكم الاستعمال ديالها. سمحوا لي نوريكم الاستعمال ديالها. خلاص البنات، كتشدوا هاد فيرموغال، كتشدوه مع تديروا طاسه ولا زلافه ولا اللي كان، تتخويو على حسب الشعر ديالكم. كان خلاص البنات، هذه ديال الاطفال وديال النساء. خلاص النساء او الرجال، يعني بجوج ديال الاطفال، النساء او الرجال البنات. كتشدوا هذه على حسب الشعر ديالكم. تقدروا ديروا النص، الا كان شعر خفيف ديروا النص ديالها، وديروا خلاص الماء سخون، شويه ديال الماء سخون البنات، قطرات ديال الماء سخون، وتتخلطوها مزيان. بعد ما كتخلطوها البنات، كتفرقوا الشعر ديالكم، وكتبقاو هذا ديروا بواحد مشطه ولا هذاك الشيته ديال باش كنصبغوا الشعر، ولا خلاصي بيديكم ديروا شي ليكات ولا شي حاجه، وبقاو دهنوا زغبه زغبه. المهم بالزغبات ديالك شويه، يعني كتدهنوا الشعر ديالكم كاملين البنات، نتوما كتفرقوا وانتوما تدهنوا. بصراحه البنات درناها لها، يعني مره الاولى بصراحه تحيد منها. يعني نسبه للنساء او الرجال، يعني ديروا مره الاولى، ومن بعد 24 ساعه بغيتو تعاودوها، عاودوها من احسن البنات، عاودوها جوج مرات البنات. يعني انا كيما قلت لكم النسبه ديك الصابيه درنا لها مره واحده. خلاص البنات، بعد ما كنطبقوها في الشعر ديالنا وتندهنوه كامل حتى الزغبات التحتانيين، كديروا في الفروه الشعر وكدهنوا الزغبات ديالكم حتى الاخر، الشعر كامل حتى الاخر. وكتجيبوا مشطه البنات خاصه، هاد المشطه القديمه كما كتشوفوا هذه ديال القرن، وكتمشطوا بهاد الجهه الرقيقه. كتحاولوا تمشطوا داك الزغبات، داك الفروه ديال الشعر حتى الاخر. نتوما تتمشطوها، تتسرحوا شعركم كامل البنات من الاول حتى الاخر، باش داك البوماده كتطلق في الشعر كامل البنات. بعد البنات ملي كنمشطوها، تنجيبوا سميتو سلوفان ولا شي حاجه. كنكون جمعنا شعرنا وتنديروا سلوفان على الشعر ديالنا، ومن بعد البنات كنخليوه واحد الساعتين في الشعر ديالنا البنات. من بعد اسمحوا لي، بعد ما كديروا داك السلوفان كديروا واحد الدره من الفوق، هذا كتجيبوا شي شوار وتتبقى تسخنوا مزيان الشعر ديالكم، وصافي كتخلي واحد الساعتين، ومن بعد تتغسلوا. من بعد البنات ما دوز هذاك الساعتين، كنشدوا الشعر ديالنا كنمشطوا بهاد المشطه مزيان. بعدا كنجيبوا واحد الطاسه ديال الماء سخون، كنمشطوا الشعر ديالنا حتى الاخر، وتنغسلوا هاد المشطه ديالنا، تنمشطوا وتنغسلوا في داك الماء السخون البنات، الماء طايب، حيت هذاك الماء طايب هو اللي كيتغلب على هاد القمل، يعني هو اللي تيتغلب عليه. نتوما تتمشطوا، نتوما كتغطسوا هاد المشطه هادي باش الا كان شي حاجه هبطات كتهبط في داك الماء السخون. صافي والبنات كنغسلوه بداك الشامبان ديالنا عادي، تنغسلوه مزيان البنات.
ومن بعد البنات فاش كنغسلوه تنشفوا الشعر ديالنا وتنديروا اما زوج هذا زيت العود البنات، كدهنوا الشعر ديالكم مزيان بزيت العود، او الزيت هذا خزامه البنات، ماشي خزامه سمحوا لي، الزعتر او زيت الزعتر البنات، هادو زوينين البنات. اما زيت العود هو زيت الخزامه. نتمنى يكون كلشي واضح البنات. هادو كتخليوهم كتخلص ملي كتدهنوا به تتمشطوا الشعر ديالكم مزيان صافي. ومن بعد كتجمعوا الشعر ديالكم كتلويه فشي دره، واما كتنعسوه ولا حسب نتوما فوقاش درتوه كتخليوه في الشعر ديالكم البنات عادي. وخلاص بغيتو تعاودوا عاوتاني هذه مده 24 ساعه كتعاودوها البنات. بصراحه البنات اي حاجه تنجربها ولا هذا وكتصدق لي زوينه تنشاركها معكم. كما قلت لكم اي حاجه جربتها وصدقات لي زوينه او شفتها عند شي صديقه ديالي ولا شي وحده من العائله دارتها وصدقات زوينه تنشاركها معكم البنات. وتنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، وشكرا بزاف على اللايكات ديالكم، وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم زوينين. نتمنى اللي ما كانش مشتركه في القناه تشاركوا، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. نتمنى ديروا لي لايك الفيديو، كتبوا لي شي تعاليق زوينين بحالكم. شكرا بزاف، بسلام عليكم، حتى الفيديو القادم ان شاء الله.